السلام عليكم واهلا بكم بحلقة جديدة ويا clan همر. bro. وبحلقه اليوم اكو عندنا معلومات واسئلة عامه. راح ننقسم الفريقين، فريق اني ومصطفى وفريق هيرو وباشا، واكثر واحد يجيب نقاط بهاي ال10 اسئلة هو راح يكون الفريق الفائز. يعني ويضرب الخسران بالهمر. بالهمر؟ لا، ما اتفقنا عليها بس. ها خطيه. جاء انا تو الفريق الخسران راح يندعس بالهمر. نعم. فحط لنا like واشترك بالقناه. شباب، like، الساعة ب3. الساعة ب3. الساعة ب3. خلينا نشرح الفكرة. اشرح انت الفكرة. هنا طبعا قرعة، للأمانة ما شايفين ولا سؤال. ايش حكوا؟ ايش حكوا؟ ما قصينا؟ لا، ماكو شيء. اسمع بالتسجيل. okay، نشوفه بعدين عود. عشان نصب لهم ولا يهمك. هنا قرعة. اي. احنا نسحب السؤال بس مو احنا نجاوبه. هم يجاوبوا. هم يجاوبوا. اي. يلا بيتكم. بيتكم، سحبوا لنا السؤال يلا. وسالونا. شلونك بالمعلومات العامة؟ ملك المعلومات عليك. العامة وكل المجالات أعرفها، ثقافة 100%. جاهزين؟ جاهزين. جاهزين. لازم نفس الورقة نسأله؟ ايه، ما هي اصغر دولة بالعالم؟ اصغر دولة بالعالم؟ عندكم دقيقة تجاوبون. اجى على بالي فيديو عندي ابن عمي يلفها كلها بساعة، شايفه؟ المهم، اصغر دولة. انا اعرفها، تجاوب انت؟ اكو، ما ادري، هن هواي اكو، بس اكو دولة ببطن دولة، يمكن بايطاليا، اكو بداخل ايطاليا هم اصبر. دولة. اصبر. ها، لا مو ايطاليا، اكيد بداخلها. اكو دولة اسمها الفاتيكان. هاي اصغر دولة بالعالم وكل سكانها رجال. جواب نهائي؟ جواب نهائي. كل سكانها رجال؟ اي، فاتيكان. راح ينقرضون يعني. غلط. ليش غلط؟ بحرين. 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 فاتيكان. بحرين. الفاتيكان. فاتيكان صحيح، ليش تكذبون؟ ملك زين. الجغرافيا زين. والمعلومات. سؤال ما سالناه، كم نقطة ويفوز ال team؟ ان كل واحد له خمس اسئلة. اللي جايب اكثر اللي يفوز. يجاوب اكثر هو. هسه احنا واحد من اصل ما خمسة. شاء أكو الله. فوق راسنا في مكان جاي تشوفه مصطفى؟ إيه، أنا هاي هنا. هاي. أنا هنا. وين؟ احنا واحد. اي، واحد من واحد. اصل خمسة. يلا بالصف، اسحب لهم واسالهم. عشوائية، full مصداقية. سؤال صعب. يلا روح. السؤال كالتالي. الثالث شنو؟ easy، حرامات. يلا شنو؟ يلا عزيز. ما هو اطول برج في العالم؟ خليفة. متاكد؟ اصبر، خاف اكو برج هذا جاي نبنيه انا وياك المشروع. برج خليفة. كيفك؟ لا. خليفة. ذاك اليوم بنينا برج اطول بماين. هذا اللي عندك شقتين بي. ماين كرافت. هذا انا عندي شقتين وقاعد يمك. احكي لهم، احكي لهم. قاعد يمك كذا، عندي شقتين ببرج خليفة. هذا اللي بعت لك اياها انا. الله يسمع منك. إيه. ما في اختلاف، الله يسمع منكم ما كيف كيف. كيف؟ واحد كل، واحد كل. واحد كل، يلا روح. والله شنو سهل، ما هو الكوكب الاحمر؟ شنو الكوكب الأحمر؟ زمرد. الاحمر، الفضاء اختصاصي. ويروح يمك. ملك الفضاء. ملك عندك الفضاء. المريخ احمر على بني شوية. زمرده. لا، هاي سبيستون. ها. هاي سبيستون. okay. عندك المريخ، عندك الزهرة، واحد منهم. شوف، الكوكب الاحمر هو كوكب بنسبة الحديد عالية، فالتربه مالته لونها احمر. بهاي الحالة المريخ لونه احمر ذاك اليوم. من من رحت للمريخ، اي ذاك اليوم. من رحت. كمل، إيه. اتذكر. لا، دزيت لي درون. اي. هو بعد. بس الدرون مالتك يروح للمريخ. ايلون بعدها ماسك. بالبصرة، بعدها ما واصله. هسه جوابك النهائي زمرد لا؟ لا، وينك الزهرة؟ الزهرة لان هو كلش قريب. الزهرة شنو هاي؟ الزهرة، الزهرة. الزهرة الزهرة. حلو. هذا لان كلش قريب على الشمس فحار. إيه. كلش حار، يغلي يغلي. جوابه ذكي. زين، فالمريخ. انا اقول المريخ. وعطارد. بس عليك انت بالفضاء. عطارد؟ أنت بالفضاء. شو الطارد؟ عطارد، يعني دا اساعدك اني يعني روح ال team حتى لو احنا اعداء. مريخ. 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 راح تاكلون بطيخ. الزهرة. صحيح، لا لا Let's صحيح. go، 2-1. كوكب المريخ. نعم. هذا نعم. شلون سؤال؟ ليش؟ سؤال سهلة. سهل. سهلة سهلة. ليش شلون سؤال سهل؟ كلها سهلة. لا، بيدك تعطيهم بركة الله. مبينة سؤال صعب يجيهم الاسئلة يعني، والله طينه اوه. صعب. اوه. مبين صعب من الأو مبينه. شباب، سؤال سهل جدا اخر، يقول: كم عدد قارات العالم؟ يعني يحتاج نجاوب يعني؟ اي. قارات العالم؟ اي. شنو؟ لا، صحيح لو لا؟ عادي نسولف بيناتنا. إيه، يعني هن سبعة يعني اكيد. ليش؟ احسبها. هنا استراليا. جواب. اسيا. افريقيا. افريقيا. North America. امريكا الشمالية والجنوبيه. هاي 6، هذا اني حسبت 6. خمسة، لا، 5. 5 بعد 2، شنو جوابك 7. النهائي؟ اي 5، اي 5 صحيح. اوروبا. اوروبا، اي 6. 6 هذا. بعد وحدة، ان 7 انا اعرفه. انا جيتها من اليسار. القطب الجنوبي. ماكو امريكا الشمال، ترى نلعب risk. امريكا الشمالية والجنوبيه، تروح هاي North، افريقيا الجنوبية والشماليه، افريقيا ما بيها، افريقيا وحده، فوقها اوروبا، يمينها اسيا، جواها استراليا. افريقيا صار Middle East، لا. اثنين. Middle East، شرق الأفريقيتين. اسيا، Middle East. أفريقيتين. 6، متاكد؟ 6. انا احس إن هسه 7. عديت لك اياها، انطيني 6. السابع. يلا 6، ارفق. جواب نهائي؟ اي. جواب نهائي. سبع قارات. 7. من انه؟ استراليا. مو حلو، جيتها استراليا. أوروبا. القطب الجنوبي. اوروبا. إيه. اسيا، الامريكيتين، افريقيا. ايه، وخلصت. لك شو صدق خلصنا. بعد وحده سبعة. المفروض القطب يلا الجنوبي. شنو؟ يا هي 7. ماكو قطب عندنا جنوبي. 7. انا اعرف. يابا 7. حافظ أنا risk. ليش قلت لك 7 قبل؟ استراليا. ما risk تعتمدها آسيا. خريطة العالم. افريقيا. خريطة العالم. اوروبا، امريكا الشماليه، امريكا، صدق 6. اي، مو انا اتذكر 7 بالجغرافيا. اسيا، افريقيا، امريكا الشمالية جنوبيه، اوروبا، استراليا، القارة القطبيه الجنوبية. الجنوبية. قلت لك القارة القطبيه الجنوبية يحسبها قارة. إيه. ما بيها سكان لان بس تنحسب والله قارة. سؤال يعني قارة. تحسه سهل، بس من تجي بيت. تحسبها. لا، مو بيت، هي 7، انا اعرفها من زمان. يلا 2-1. مشيت 2 المنطق. 1. هو المنطق يعني 7. قزير. المنطقة اللي حاسبها اللي الناس تسكن احنا فيها. متقدمين. لا، هو بالجغرافيا باع الاسئلة ما سألني سألني قارات انتم ما تعرفون. ما هو اسرع؟ ما هو ابطا حيوان في العالم؟ ابطا حيوان. لا لا، غيروا السؤال، انت قلت هو قال شنو هو؟ السؤال نفس بالورقة. ابطا. ما هو اسرع حيوان بالعالم؟ يلا. لا لا، نفس بالورقه، ما نغش. يلا. ما هو اسرع حيوان بالعالم؟ عندك النمر سريع. اوه، اصبر. عندك هاي شو يسموه، cheetah، ما ادري شو اسمه. اكو نوع من انواع السمك التونه كلش سريع. لا، صحيح. صحيح. والله صحيح. اسرع كائن بحر اكتشفوه العلماء هو هذا. بحري بالعالم هم يريدون، مو بحري. كان البحر وين؟ بكوكب زمرد. بالبحر مو بالعالم، يجوز على البر اكو اسرع. حطينا like. انا اللي اعرفه هو اسمه، شو اسمه؟ خروف. لا، هذا اكو مني مط رجله هيك، يعني يصير طوله فالمسافه لا، هيك. طلع صحيح. يعني سريع. مو الفهد. فهد. فهد نوري. احنا نثبت على فهد. أنا الفهد. الفهد الفهد. الفهد لو فهد. مو على الفهد لو فهد، هاي اللي التعريف، فعال نحطها على اي. واو، فهد النوري، اكو الفهد. لا، احنا فهد الحيوان. ها، صحيح، 3-1. ما الاسئلة مالتهم سهلة. اختار سؤال. احنا غير احنا. اتوقع هذا يلا. صعب، يا رب صعب. يلا يلا. يا رب يا رب صعب. حلوة حلوة حلوة، اخيرا سؤال جلاد، ركزوا وياي. اي. إيه. ما هي الدولة التي تطل على أكبر عدد من البحار؟ يعني داير ما داير، أو منه بحر هذا وهذا بحر ركز. هذا. بحار مو انهار. بحار. ولا هسه احنا العراق كم بحر نطل عليه؟ هو واحد. دجله والفرات. بعد هذا الثاني. 100. هو واحد، بحر واحد يعني. 100. بحر الخليج. فشنو هي الدولة هاي بالجير؟ هو بحر تنبات. سؤال صعب هذا. صعب، أكثر دولة هي معقولة شبه الجزيرة؟ تطل عليها هي بحار. على المحيط الهادي. واللي بصفة. انا دا افكر بمصر. ملك الجغرافيا. لا تطي. ايه. ليش لا، لا. مصر طلع اكثر من واحد. إيه، يجوز نعم. عندك البحر الاسمر. نسيت اسمه. قرب لي، انا دا افكر بهماتين بيها. بس دولة بحر أجنبية. ابو الذيول. اجنبية اجنبية. دولة اجنبية مو عربية. بحر اسمر، بحر ابو الذيول. النرويج. بحر هذا الفرنسي الكهربائي. معقولة؟ باجيت. الفايكنج كانوا هواي شنو؟ يديحون بالبحر. صمون. ايوه صمون. بحر الحجري. اي. معقولة النرويج؟ ايش معنى النرويج؟ الفايكنج كانوا هواي يديحون بالبحر. هاي الفاين. ترى اكو نهر من انهار. سويسرا لا. ترى اكو timer. فرنسا لا. اليابان معقولة؟ شيء من هذني نرويج، السويد. ايرلند؟ لا. المشكلة مدى استحضر الاسم. اوغندا. لا تسالني، اعطيني. اوغندا. لا، جواب أوغندا نهائي. بالهذا مو بدن الدول من أدري. الصفحة اوغندا بافريقيا. تقترب. أدري، هيجي اسم سيء. نفنش ياهو اول. اثنينهم الاول. اشواغندا. بيرو. لا، اشواغندا هاي نخلص منه. عشبه. هي ابسط. إيه، نخلص بعدين محمد. شباب تاثرون على افكارنا تشوشون. يلا يلا سوري. والله اخذت وقت هواي صراحة. سألت ال timer حبيبي. صارت 3:15. شنو ربع ساعة النرويج تفكرون؟ قلت؟ النرويج. اول دولة قلت شنو؟ النرويج. نرويج. نرويج اجابه اخيرة. إيه. غلط. يا دولة. تركيا. تركيا؟ تركيا إيه. والله هذا الجواب. شنو هي الدولة؟ تركيا. تركيا. شنو السؤال؟ شو ما عندي ثقة بالاسئلة. انا هم ما عندي. السؤال شنو هو؟ شنو يعني؟ شنو اكثر دولة تطلع على البحار؟ شنو؟ ايه عندك البحر الاسود، البحر المحيط الاطلسي. غلط غلط. كندا. اجابتكم هم غلط. كندا خطا اليوم. اجابتكم هم غلط. cancel كندا. انت جاوبت غلط. اي بس كندا، كندا هياته. ما طلعت النرويج حبيبي. مو قلت لك هذني الدول اللي هذا جاوبات؟ الورقة ما تغلط. بس كندا. انت ايش كتبت؟ هم اجابتكم مو النرويج. ما هي الدولة التي تطل على اكبر عدد من البحار؟ الدولة التي تطل، بس لحظة انتم اعطيتوني السؤال خطأ. شنو؟ والله حرفيا رديت. حرفيا. انت كاتبه غلط. احنا متقدمين بنقطتين حاليا. لحظة. ملك الحظ. انتم هم شو قالوا لنا؟ مو قالوا لنا شنو اكثر دولة تطل على البحار؟ إيه. هو سؤال الدولة اللي تطل على اكبر عدد من البحار. اكو عدد بحار واكو على البحار. اي بس بعرف تفهمني، اكو دولة بمحيطها كامل بمحاذاتها، يعني هسه كندا 202,000 كيلومتر بحار. مو المسافة. اي مو انتم سؤالكم ما كان واضح. والله لا، حرفيا لا، واضح حرفياً. 100%. تسجيل بعد لا الفرق؟ تطلع اعذار وتقبل. شنو اكثر دولة تطل على البحار؟ كندا. شنو الدولة اللي تطل على اكبر عدد من البحار؟ فانتم قلتوا لنا اكبر دولة تطل على البحار. لا لا احنا نقراها حرفيا. حرفيا. المتابعين هم المتابعين شاهدين. المتابعين هم هم شاهدين. ترون السؤال ومعلوماتكم شنو هالمعلومات؟ اي ما نغلط باي سؤال. احنا ما غلطنا مو؟ ولا غلط، احنا full معلومات. ما هو البحر الذي يفصل بين قارتي شنو؟ اوروبا وافريقيا. اعطيهم الجواب. بحر يفصل بين اوروبا وافريقيا. اي هذا صار هيك بالعروض. هذا الازرق. هذا كنت بيه ذاك اليوم سبحنا. الاسود الاطلسي الهادي لكن كلهم احمر، الاسود، البرتقالي. هذا بالارض. ايش انه بالطول اكو بيهن؟ اي بالارض يصير افقي، يصير افقي. اي اللي هو فوق المغرب، بين المغرب واسبانيا، الجزائر واسبانيا، وايطاليا هم فوقهن. هذا اللي يفصل. اي اي يا هو صاير فوق الدول العربية وجوا الدول الاوروبية. اي بس شو اسمه ملك الجغرافيا. هذاك اليوم اي تسبح بيه. مو عبرته ورجعت 40 مرة. اساعدكم؟ فد شي تطوف بيه. اوه جوز البحر الميت. لا ليش؟ لان الميت بيه هواي ملح فواحد يقدر يطوف بسهولة، بس هو مستحيل يساعدنا. وش دخل اوروبا مو يعني اقول لك معلومة عامة. هو لو الهادي easy. لا، مو الهادي، الهادي بعيد علينا. الاطلسي. ويمكن الاطلسي، لان الأطلسي. مصر سامع بيها اطلس بصفها. اطلس سامع قريب عليهم اطلس. كابتن. انتم قبل أكثر. بال4:30. تعال نشوف بعد ب 37 ثانيه. الاطلسي. اطلس، انا اقول. اطلس، لا، الهادي بعيد. اجابتين أعطيكم. الهادي- يلا. الهادي. يلا اجابتين، يلا. يعني لا مرة هذا احنا ولا هيك هذا. فايزين easy. لا، يعني إجابتين، على شنو روح. حلاوه؟ يلا روح. باوع. روح اجابتين. الهادي إيه. يسموه ال Pacific، ما ادري شو اسمه. شو. هذا يم امريكا. شو. ولا الاطلسي. الاطلسي هو هذا. بكره. قال اعطيكم اجابتين. 3-3. لا، الاطلسي. يلا عمي، حلاوه، الاطلسي. اطلسي. يعني غاشين اسئله؟ لا. لا والله، جديات جديات. والله. والله. انتم كاتبيها؟ لا والله. لا والله. اي، اجابتكم غلط. متوسط. الابيض المتوسط. نسيناه احنا، الاحمر والابيض. عددناهن حتى اخترعنا واحد اسود. لا، موجود الاسود. الاسود. يلا احنا نسحب؟ لا. كل شوي. ها، okay، يلا. بيتك. بيدك، يلا بيدك. لا والله، مو احنا كاتبين الاسئله. الثقه الثقه. إيه. الضحكه، يعني سؤال ChatGPT ما راح يجاوب هذا السؤال. والله نسهل. من اول من استخدم البوصله في الملاحه؟ يعني شخص؟ لا، من هم؟ من هم؟ البحاره. لا، مو هيك إيه، السؤال. بحاره، اي جواب صحيح. لا، خليني اوضح لكم، ما اريدكم تخسرون. إيه. نداريكم حلاوه. حلاوه. مثلا على سبيل المثال العراقيون. سامريين. لو ما- لا. إيه. على دول يعني العراقيون، السعوديون، هي. زين، انت شنو وين الحلاوه بالموضوع؟ احنا حنجاوب اول شيء نقول دوله، مثلا العرب او الاجانب. مو لازم مو تعطيني لازم. الجواب الموجود هنا. هنا حتى ما أتوقع العرب. تروحون دولة. بالملاحة. لا، هنا العرب خلينا نقول. هنا الجواب دولة، على سبيل المثال العراقيون او السعوديون. أي. بس هم لا العراقيون ولا السعوديون. حلو ابو الصوف. ولا اليمن او شبه الجزيره. لا، يقول لك دوله دوله. الفلانيون. الفلانيون. منو هذول الدولة؟ انا اعرف اعرفهم. البحاره. الفلانيون. ايش قلنا؟ الملاحه. بوصلة. البوصله في الملاحه. او البوصلة. المصريين. لا، من اول من مصريين. استخدم البوصله؟ مصريين ما عندهم بحر ترى، قليل هم مسوين قناه السويس، يعني بالجديد صار عندهم بحار وما ادري شنو، بس يعني مو هم. فرعون full بوصله. بالجديد GPS البحر. مشغل. هدي بحر. اتوقع اليمن، لان هم شبه الجزيره العربيه، فبحر دائما. بحياتي ما شايف لهم الاختراع. انا اللي اعرفه عراقيين مصريين. ترى العرب شبه عراقيين الجزيره مصريين. العربيه. ده يقول لك دوله. معقوله مصريين؟ عراقي مصري. مو هو- يقول لك مو عراقي. وإذا قلت مو هو- عراقي ترى غش، لأن أنت قلت لا، مو عراقي. مو هو الفكره شنو؟ مصري. هو الفكره شنو قال في الملاحه، احتمال مصر مستعمليها مو بالملاحه. زين، وانتم ليش قاطعين على الدول العربيه؟ هم عرب اذكى ودين شيء. الأردنين، انا اربط لك اردنين قدماء وحضاره وكذا. الاغريق. شو تقولون، عرب؟ انا اقول Greek. خلينا نشوف مصطفى، عرب؟ ما لا، اغريق. reaction. ما اعرف. بس هو قال لك الجواب. اغريق بس. نعطيكم زين، اقول لك بس سلام. بقى عليه. نعطيهم ثلاث اجابات. بس بقى عليه. أوه. ثلاث اجابات نعطيكم. اي حلاوه. تدري شنو؟ ثلاث اجابات. انا اقول مصر واليمن غلط، نختار غير شيء. ثلاث اجابات. مصر واليمن غلط. اي. منتهين منها. والاغريق هم غلط. اي، لين قال ثلاث. ثلاث اجابات، لا. إيه. شو نقول؟ مصر، يمن، اغريق غلط. اليونان هم نفسهم اغريق. لا، اليونان. اكو واحده منهم اجابه صحيحه يمكن، ما اعرف. لا، سالفة. زين، اكو واحده منهم اجابه صحيحه؟ ما ادري. يا ثلاث. حبيبي، هسه على شنو تسالني؟ مطيك ثلاث اجابات، ثلاث محاولات، وتريد بعد. ما شنو تطيق؟ هم قديما اليونان، تحت سابقا الريق. اغريق. لا، الاغريق هالشيء وذولاك. بس هم نفس الدوله يعني. باردة والله. حلو. الساعة 3. يونانيين، اغريقيين، نفسهم 10:30 قدامى. وراهم. فهمتني؟ نص ساعة يفكرون شنو؟ فكر بالنرويجاني. النرويج. انت في النرويج. لا، تذكرت بالفايكنج. نرويجي؟ البوصله حديثه عليهم. والله شو يصير منك؟ مو صحيح؟ اي. معقوله مثلا نروح على مغرب، تونس، جزائر، هيك شيء، بريطانيا واسبانيا. عداد خلاص، ثواني معدودة بعد. بريطانيا، الهند الشرقيه، سافرت دول العالم كلها بالبحر، واسبانيا. الأردن. wow. زين، اول اجابه بريطانيا، هي احتلت نص العالم. اكيد عبرت بحار. اعطينا ثلاث اجابات يلا. بريطانيا رقم واحد. لا، اعطيني ثلاثة واقول لك ايه لو لا. الاغريق وانت الباقي عليك. مو اخترناها الاغريق. قالنا. يلا ثلاث اجابات، والله تاخرت بعد ما بيه. يلا. شنو ما بيها؟ شنو ما مفعولها بيه. شنو؟ علي ببلش. بريطانيا. تمام، وانا اقول اسبانيا بعد وياها. إيه؟ بعد واحد. انت تريد اغريق؟ إيه؟ بريطانيا، اسبانيا، اغريق. وجوابكم غلط، لأن هم الصينيون. أول من الصينيون. استخدم البوصلة في الملاحة الصينيون. نعم. طلع شات. الاغريق ومو العراق، واذا طلع العراق مصر هاي. انا ملكة اعرف. تدري هاي المعلومة مش وقت سامعها؟ صار 70 سنة هي تعرفها مر علي. كانوا وياهم. صحيح، هذا الصينيون. استعملتها. شنو انت تدور ورايا يا محمد؟ لا والله عيب، دور ورانا. ترى من السؤال اقول لك وين المنافسة؟ ماكو. zero، لا والله عندنا شوف خطا. السؤال الاجابة راح يجينا، شوف بس شوف. كم عدد اصابع الانسان؟ والله قرعه، والله هم يختارون. والله. والله عشوائي. ولا والله صحيح. كم عظمه في جسم الانسان؟ بعد انت شنو؟ انت شنو؟ لو عارف على السؤال احسن. نعم، يا سؤال كذابي، نحكي لكم الحقيقة. قاعد احسب سلر وصلت. ما هو اكبر عضو في جسم الانسان. في جسم الانسان؟ عضو وعظم. عضو. شنو اكبر عضو؟ ما تعرف شنو عضو؟ لا لا، إيش والله مكتوب عضو. والله عضو، ما هو اكبر عضو في جسم الانسان عندك؟ ما اريد اغششك. يعني تعرف الاعضاء مال جسم الانسان؟ وزمال اذا ما اعرف. الاعضاء أنا الحساسة. انا اعرف اكبر عظمه هي عظمه الفخذ. الفخذ هاي. عضو. ادري قاعد نسولف. نفكر او نفكر. سولف شلون هم يسوون. هو شقونه شق. إيه، سولف. يمكن الفخذ. فاني لا. اكبر عضو بجسم عضو الانسان مثلاً انا اقول القلب، المعدة، هي هوي هوي. هيك يعني البنكرياس. لك شو المعلومات الخطيرة يا يابا. قاعدين بس نقطة واحدة. عادي، هاي نقطة ونعادلكم. بس نقطة واحدة. هاي اذا جاوبناها نعادلكم. شو اعرف؟ scripted بيتون. يلا. ايش power؟ القلب؟ حفظها هنا. الدماغ. القلب، الدماغ اكبر من القلب مبدئيا. الدماغ اكبر شيء انا جاي افكر به الدماغ. الدماغ. اخر واحد بالدنيا يقول اكبر عندك عضو عندنا المعدة. الدماغ. ولا ما شلون منها راس شارع. بس جواب لك. اكبر. زين منو اكبر، الامعاء الدقيقة ولا الغليظة؟ بالنسبة دقيقة صغيرة. لا، غليظة اكبر، لان هي غليظة. وين نقطتكم؟ لا. فوقها فوقها، يلا. الدماغ. دماغ؟ احنا فايزين فايزين. والله اسئلتكم سهلة. غلط غلط، الجلد. الجلد. جلد عضو شنو؟ اي عضو من اي صح، جلد عضو صح. ما ادري ترى. اخر سؤال يعني. يتحمسون، انا احب احمسهم منها. والله سهل. سؤال تعادل، سؤال تعادل، سؤال تعادل، يلا. بس سؤالكم ب 20 نقطة. لا، تعادل. قبل ما يلا. لا ما نقدر. لا، سؤال تعادل. المادة اي. التي تعطي النباتات لونها الأخضر. كلوروفيل. تأكد منه؟ كلوروفيل لو إيه، كلورو اخضر. بدلك فرض حبيبي. مادة زين. يلا، مو من مبروك ضوء الشمس. عليكم. تأكد. 5-2. شباب، اني ادبي هنا احيائي، يعني 5-2-0 قريب عليك. شنو صح ولا غلط؟ صح. ها شوف، تعادل تعادل. 5-2 تعادل. تعال حبيبي. تعادل. تعادل. لا حبيبي. ماكو. تعادل حبيبي، تعادل. هناك مصطفى، يا مصطفى. تعادل والله تعادل. خلينا نزع النظارة حتى يصب عشوائي، حيصب المصطفى، نزع النظارة. اي قلت له اي ضربي.